أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. سبحان الله سبحان الله. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. سبحان الله سبحان الله. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار. سبحان الله. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. سبحان الله. وضرب الله
ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. سبحان الله ما شاء الله. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العظيم.